يشتكاني نت بروجكت خازوكل أنا زمكحلو نجار تلني أتي أكيد أي هون نتي كنجنا كل سبت صبوا سوالو أنا تخين درس بزحات كاروت در أنا يوم دير أنا يوم حنتي جنتا ممتي أي مخنيات ونابو بشكاتنا هاجر مفلات كل نتي advocacy parts لازم نساعد صاريت أمانتي سبون فوت مقبار نيرو بتعمي بقى كافتات صغيرون زمصوا نجرؤهم فوت ناقبروا ببعهم كم يشتغل سب بزح Thailand or something نيرا خاليت مسايز واتس أتفتي voting بتعمل قريمو إستران إيشتي هاجريا واحد GDP لوا كافي خمي خندزي إنتي سبالي قبرو لو يلوم أب جوجل مقبار أب ريسيرش مقبار إسترا منيا كافي يوم نتيهم سوات إنتي كم تقبرو لو so usually حد زيخت ورادر كلها I don't know في فاحد لو ميز نور عام التاريخ هما كيب فردي صبوا outstanding زخانة performance لازم قبرو كيب فردي أب تفلت أنا تاب عالم حجي it's different بخصوص عينة أيدي يكون ولا بتوريزم سب خير دللي خريعو دللي why is كم discover زي قبرنا يعدي بالمالتي so نزيهم كماني كم في فايل كحسب وزود دركون جناون اتسبنا تهاجر كفالة أمو خاو تبجيسو خاص انت عينة impression تقدف نتي audience مالتي research كيرهم زعب عاد خفلتو مدلا يوم يذكرن زخونا ناي تقرني أدرفو اللي عمون سعسعوني رم ناي كالي culture كله تغلال لاناتنا اللي بهالنا أفلتو زيبلهم that was very wonderful كوين سمعني زود إيد حتى قدامي تخذ هالإسود الدر ولا كوفتي زعبي stage أفتعبو الدر تزيد عوتنا كم مجمع جديد استساتفت هاجر بتزلنا limited resources top 10 ناي silver award تعودت خينا for the project بتي حدا وجن جن بت حدا وجن كان نتهاجر كهم تصبر curious كوينو كفلت بزعب أمد لايو زين تنكل تعودات كوين نسمعني جن زامي سوال تبهال و I think مس personality more match تقبر كوينات سمعتني عندنا الساعة أتا مجمرة وددر كونجنا زنبرة تاب عالم ملو أمس يونيفرس كخيل كله نيرو ويبيكيني كمس أفريقيا نبرنجن كم ذا مسلمز قبروا محمبسي بوركيني زبال السوء تخدينا توراديره محمبس زي قبر كوينة وي مسلم كوينة زي كونه اتي بحلنا هاجرنا عقب at the same time كا اب ستيج تاريخ أنا ويشمي تذكر كان تا خمس تخدينا زنبرت وي كم زقط زي كونس بتزقوركم بتزقربكم بروجكت كذكر يزدل so بوركيني تخدينا توراديره مالتي زي أجن يبلا معناته زندك انستيو ماتين ني بحقي ادفوكيت تغبرالو براند امباسادرز دخونالو هاجر يكون ولا تي بروجكت اوينا فوكس كنغبر ندلي من الومن من كودادير من الومن من كودادير خبرت حلما خبرت ورقي أزياء مني قبلت نبتي من الومن من قوة شكر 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 ورسي ختمانا عطين اسمير والآخر انكبلت عطر تنسير